قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أنعم الله على عبد نعمة فقال الحمد لله إلا كان الذي أعطى أفضل مما أخذ. رواه ابن ماجه وحسنه الألباني. سبحان الله، ما أنعم الله على عبد نعمة فقال العبد الحمد لله إلا كان حمده لله أعظم نعمة من النعمة التي حمد الله عليها. مهما عظمت النعمة التي تحمد الله عليها، حمدك ربك على هذه النعمة أعظم نعمة من تلك النعمة. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما أعظم فضل الله سبحانه وتعالى.